دلوقتي هنعمل مع بعض بسكوت للمدرسه برضو، بسكوت كده بالشوكولاته او بكاكاو، ومعاه هنحط شويه فورماسيل المدور ده، مش الطويل الوحش البلدي ده ما بحبوش، ده المدور ده علشان يبقى طعمه حلو، لان انا هحطه جوه العجينه فيبقى مقرمش كده وحلو للاولاد، هيعجبهم ان شاء الله على خير. فعندي هنا كوبايتين ونص من الدقيق، كوبايتين ونص من الدقيق. الكاكاو انا هحط مثلا معلقتين، حابه تزودي حابه تقللي، مش يعني عايزاه لو عايزاه اغمق زودي كمان معلقه، عايزاه معقول شويه كده معلقتين كبار حلوين عليها. تمام، اتنين بيضه، نص كوبايه سكر، نص كوبايه زبده معايا، ايوه تمام كده، وفانيليا، والفورمايسيل ده حوالي نص كوبايه، كتير مش قليل، حوالي نص كوبايه، حبه كتيره كده. تمام، حابه تحطي سنه بيكنج باودر حطي، مش حابه وسايباها كده زي ما هي ماشي، البيض كفايه، بس ممكن نحط يعني ايه حتى ربع معلقه بيكنج باودر. المهم تضربي نص كوبايه زبده مع نص كوبايه سكر باي طريقه ممكنه بقى، بالشوكه، بمضرب اليدوي، بمضرب الكهرباء، بالفوت بروسيسور، زي ما انت عايزه، اي حاجه اي حاجه تضربيهم مع بعض وخلاص. اتنين بيضه، لان هي ضرب مش جامد يعني، مش عايزاها حاجه قويه ولا حاجه، مجرد ان انا بخلطهم ببعض بس. فانيليا، اتنين بيضه والفانيليا، واضربهم. كوبايتين ونص من الدقيق، بسم الله الرحمن الرحيم، معلقتين كبار كاكاو، نص كوباية الفورمايسيل المدور، وبالراحة كده مش هعمل جامد بقى، كلفتناش حاجه خالص يعني، مع سعرها معقول جدا، بدل ما يشتروا حاجه حلوه من بره بفلوس كتير، ديت سهله خالص بسيطه شكلها جميل وهينبسطوا، انا عارفه الاطفال بيحبوا الحاجات دي، كبير وصغير والله. نجمع بس كده كله، بص شكل العجينه بقى حلو ازاي، عايزه تغمقيها عن كده شويه كمان، حطي كمان شويه ايه كاكاو، عايزاها كده زي ما هي حلوه كده، بص شكل العجينه بالفورمايسيل اللي فيها ده شكلها جميل، بس مش مقربين منها قوي برده، الالوان مش باينه جواها. نشوف ورقه زبده، نحاول نفرد عليها علشان ايه الترابيزه او على كيسه او على اي حاجه، او انت لو ريحتيها في الثلاجه مش هتحتاجي لده، وبعدين افردها وبرده ما رفعش قوي عشان ما تتكسرش منهم، ما ايه ما رفعش قوي. معانا ام ادم، اهلا وسهلا، كل دي بسكوته هي واحده ولا ياخد بسكوت، بس انا بحب بسكوت اعمله صغير صراحه، يعني بسكوت يبقى صغنن كده احسن، علشان ايه يعني يعزم على صاحبه بتاع مش حاجه مكسره. بس دخلها الفرن بقى خلاص، دول هحطهم في حاجه صغنونه شويه تحت وشويه فوق،